Yo my boys, what's good? It's your boy Raofi and welcome to Merge Monday Random Games. الفيديو تاع اليوم نكملوا فيه Celeste، لعبناها السمانه اللي فاتت and thank you so much for watching. اللي ما شافهاش نحط لكم ال link تاعو هنا الفوق ولا هنا في ال i هذيك. Bon، اليوم واش راح نديروا؟ ليه ليه حنا نهضروا ليه ليه تيسويت كوسكرام، ما كاينش intro spécial. خدامين في ال merge تاعنا، نديروا intro spécial وهذاك يخش من هي حبيبنا وامور دي، ومازال كاين surprise. اليوم ما كانش. واش راح نقول لكم؟ شفت الفيديو هذا راكم هضر هضر، واش بيك صاحبي؟ سرح لسانك اصاحبي، واش بيك؟ شفت الفيديو راكم تفرجوا فيه هذا تاع درك، هذا Celeste. نتوما تفرجوا في على 6 يتابلود على 6 تاع العشيه، بصح انا قد باين قد قد ريكوردي فيه في الساعة درك هي 9:30 تاع الليل. Jamais ريكورديت في الليل، اول مرة راح ريكوردي في الليل اصاحبي. او كاين زوج مشاكل راح يصراو على بالك. المشكل الاول ما عنديش الوقت بين الايديتي، تسمى اليوم راح نسهر سهره قد تسخط 6 الصباح بالك باه نرقد. المهم المشكل الثاني او الباب، او الباب من هي او الحيط. شفت هاد الدار تاعنا باك وين؟ ورايا بعدا من هي، ورايا من هي بعدا، ما هكذا بعدا كبالك واحد اللي يطلع قد يسمع ما عارف. المهم من هي قدروا يتفرجوا في ارطغرل، jamais تفرجت في ارطغرل، هذا فوتنا منه ما يعجبنيش اصاحبي. المهم تسمى كاين المشكل الوحيد شحال يصرى قادر يجي يبداو العياطات والدنيا من هنا نعيط كي نجي ندير الفيديو تاعي، تسمى قادر يجدوا لنا مشاكل هذاك. ما نقدرش نهضر بعقلي، قادر نحاول اليوم نهضر بعقلي. اصلا نقدم الميكروفون هنا، قادر نقدم نهضر بعقلي اليوم بصح ما نقدرش. Without further ado, let's go. Yo yo avec سي خاص ديك الموسيقى هذه. المرة اللي فاتت حبسنا هنا، ما لقيناش وين نروحو. حبسنا في، بالنسبة لهذوك اللي ما شافوش الفيديو تاع المرة اللي فاتت، حبسنا في هذاك السيد اللي خرج لنا من عميك راح كيف تلعب هكذا روح. حبسنا كي لقينا هذاك السيد اللي خرج من المرايا هذاك راح كيف تلعب صحة. ياه تحكي معاك كي صاي او بديت صاي لقيتها. حبسنا كي ما لقيناش السيد هذاك منين خرج اصاحبي، ما باليش كيف نروحو له. وانا باكي البغل بها راه نحوس عليها في اليوتيوب، بصح ما نديش les gestes هذو تاع نحوس انا في اليوتيوب، شنو نخليو les jeux هكذا يبقاو les surprises هكذا باش تكون ال réaction تاعي ليهم 100% صحيحه على بالك. Yo yo بارك ناس قاعد تغني كيما المرة اللي فاتت ثاني، المرة اللي تجيني احنا منا وما تجينيش منا يا راس البغل علاه يعني. لو راسك ما جينا بالك فتنا من الفراوله هذيك فوزنا صاحبي. تطلع رؤوف عمرك راحت لي صح كيف تلعب. يا اش راه نقول لكم؟ ايه thank you so much watching، الله يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. Thank you الناس اللي قاعدة تتفرج، كاينين على بالي اللي كاين جماعة جماعة قليله قاعدة تتفرج في فيديو complet. So much thank you so much thank you so much for watching بومت. Thank you so much for watching، الله يعطيكم الصحة. مازال جديد، مازال جديد، دوك ندير نلعب كلش ربي ان شاء الله. شفت les jeux كل اللي داروهم هذا قاعد تقول بالك علاش بيا قاعد تلعب les jeux قدام. انا وكان عندي PC من قبل، كان عندي PC بصح ماهوش شغل قاوي 44، كان عندي وقت بكري PC قاوي شوية وبعته وحرقت بعته. بدا شريت مش PC، ما يسموش PC، micro portable اللي يشوف معايا بعد اي دو ما بيبي. كنت غير نقصر به منها ملي صاي ماشي ليش les jeux شغل الاكل مشي شوي برك ما يقدرش les jeux على هذيك نعاود دوكا في les jeux mais بس ما لعبتهمش خلاص. جاتني l'idée تاع اليوتيوب هذيك كيف نبداها، قلت انا الله نديرها صح، نديرها ونشارك الناس كيف نلعب انا وكيفاش ندير، نضحكوا مع بعض ونقصروا مع بعض. من بعد جاتني واحد الفكرة هاك normal تروح منا وانا stupid ما عرفتش نفوتها هذه من هذه هاي كيف تفوتها normalement. حبست نقول لك كيفاش دير 12 خطرتين راهو لا ندير هكا. شوف نقول لك كيف نديروها. 2 days later. محال غير لا حكمت لهيه ما تقدرش. المهم اش راه كنا قاعدين نهضروا؟ نهضروا على les jeux اللي راح نديرهم. عندي عرام تاع les jeux حاب نديرهم عرام. انا spécialité تاعي horror games، وهذو les jeux شغل ندير لكم merge، هذه merge شغل نديرو فيها random games كيما هضرنا. كاين اللي ما شافش بالك الفيديو تاع Cuphead الاول هذاك اللي هضرت فيه، قلت في merge واش فيها سما واش غنديرو فيها ومنا. المهم نعاودو نهضروا normal، حنا قاعدين اصاحبي قاعدين نقصروا الليل بوح ما تقدرش تهضر. سمعتها اش قلنا؟ كي نهضر ما نقدرش نلعب. قلنا اش غنديرو؟ ها نديرو خلطو امور، خلطو ربصتني نلعبوها كل في ال merge برك. هذه خلطو شغل نديرو كل مرة كيفاه random هكذا. قادر تكون horror game، قادر اي مصباح نموت لمي. قادرة تكون horror game، قادرة تكون باليش انا weird game، قادرة باليش نجربوا شغل، نجربوا فيها، نتستيو فيها برك باش تستيو. قادر نكملوا شغل كيما هذه درك، هذه ال deuxième épisode تاعها عجبتني منها، مليحة صاحبي تقتل بالكم منا وانا ما باليش كيف ندير. المهم واش راه نقول لكم ثاني، هي اللي عندك شما déjà حاب ندير لهم des gameplay لهنا كونتاكتيني صاحبي، وعندي نحط لكم تلقاو التويتر تاعي والانستغرام تاعي من تحت. حبيت تبعث لك كشما كيما عندك فكرة هكذا، كشما حاب تبعث كشما jeu حاب تشوفها ديروها gameplay، كاش ما باليش انا، ابعث لي برك، كونتاكتيني في تويتر، ابعث لي واش حاب تشوف، ان شاء الله حابين تشوفوا ولا دبر راسك ولا نشوف ترى نشوفها ونديرها بربي ان شاء الله. نديرو حنا خير هكذا تاع بعضنا صاحبي، ايه نتوما تفرجوا وحنا نخدموا لكم هكذا في بلاصة هي ماشية هي. انا كي نهضر دوك عيد نسكت، يعني ما كاينش منين نروح باش نطلعوا الفوق خلاص حبس. هاي منين تروح؟ بالسيف هذا هو لقيتها منين تروح، ما جيناش ما راهي فاتت منا. تسمى دركا here we go يا، here we go يا، هذه bon هذيك راه تفوتها. شوف هذيك فاش تفوتها. ايه هكذا. هي. شتا با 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 با. شوف دركا كيفاش. هايت. زيد هاك، زيد هاك. هايت، زيد دركا روحك. Here we. سكتت الموسيقى خلاص، لا باينة راح تجي وحده دوب على بالك، بس تردت. شو بدي enable save. مادلين darling slow down I don't baby girl. هذه baby girl ثانية وحده اخرى موسيقى. ما تبقاش تغني صاحبي، شي فيديو طويل شو بيك؟ موسيقى تقتل. زيد الصوت، زيد الصوت، زيد الصوت على بالك، زيد الصوت كون نعيط قادر يخشوا مني يعرشوا. Who said that? روح. Oh, I'm simply a concerned observer. روحي ترى. واش ندير نهرب منها؟ Are you me? What? I am part of you. روح سما هذه جزء منها بوس. Why would you part of me look like so creepy? Creepy صح صاحبي شوف. ما قاعدين نقط بصح creepy. This is just what I look like, okay? Deal with it. Okay, I will deal with it. Sorry, I didn't mean. Forget about it. يبقاو يهضروا. I can't tell what Allah. But look, I'm worried about us. روحي, thank you. We did a hobby. We did that. اقرا مليح صاحبي، لا تروحش تقرا. But this. I know it sounds crazy, but I need to climb this mountain. يا طالعين في زوج هيا برك. You are many things, darling, but you are not a mountain climber. Oh, look Joe, watch me. Who says I can be? راح سكيبي على بالك. سكيبي skip can't handle this. سكيبي فوسنا سكيبي صاحبي باش وقت قرايه يعيب رختانيها يجري ورايا خليش تحكمني. خليش تحكمك بابا بابا. ما نقدرش نلعب انا ب stress هكذا دركا. هنا قلت لك موسيقى. Yo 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 مت زرب ويني يا هيا هيا اسكت اطلق لا زرب حكمتني. اصبر تجي شتا كلحتها. Skills yo skills عندك تحكمك عندك شو هذيك؟ ايه سبقتها بالك من تفعليها يا صاحبي. زرب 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 ديك بالك سبقتها مني هكذا. شوف let's go الموسيقى شعرة صورة هذيك تاع ناكلها. وين نروح برك؟ حكمتني هي شعرة هذه هاك ديرها يا هذيك تعاود من الأولى. يعاود من الأول. عندك موسيقى ما تغنيش. اسكت ما تغنيش قلنا اسكت. وين نروح درك؟ ياه كاين وحده فوق الله كيف. حبس حبس، شوف شوف بعقلك، ها بعقلك، روح من، روح من، ارجع من هيه، روح من هيه، حبس حبس. عندك جالس، اهرب برك العياط الناس من هيه. عندك عندك بعقلك، ما قدرتش نخمم لها، ما قدرتش تحبس. ايه شعرها حكمتني. ايه شغل دير كيما ندير انا بعد تكوبي ليك، راك شعرها وقاسني على بالك في السما. ربا ربا خنزرت لي على بالك. كيف راح نطلع الفوق؟ على محال تطلع الفوق، كيف راح نطلع الفوق؟ حبس حبس، تشيل هنا بعد، تشيل. ما تخليكش ترتاح هذه، خلاص ما تستناكش. من يكون سلايد قيسك هذيك. هي في السما بعد، حكمتني في السما بعدك، في السما. روح تشوف من هنا. فوق فوق الشوك بعد. يا والله ما على بالي راح نفوت على بالك، صبر صبر. يا نسيت. اني حطيت شغل اللي حاط في بالي بلي يتبعك، هي دير كيما دير تابع. دوك دير كيفي بعد، ها شوف دوك تعنقش. شوف ها دوك دير كيفي بعد، ها شتا، ها تحبس كيما دير انا دير هي. راح دير السكر درك هذه على بالك، انا ما نقدرش الحوايج تاع السكر. إيه جاتني فكرة، حبس حبس حبس. شوف على درت 11، على دير في 11. راح نجرب حاجة دقيقة برك. شوف كي نتحرك هكذا ونقعد هنا، تجي ولا ما تجيش؟ هي تجي. إيه اصبر اصبر، جاتني فكرة، اصبر اصبر. شو شوفها، شو الفكرة هذه؟ شوفها، مش هذه، مش هذه الفكرة، مش هذه الفكرة. حبس حبس، مش هذيك هي الفكرة اللي حاب نديرها، مش هذيك هي. شوفها علاه دير في 11، علاه دير في 11. شوف الفكرة، شوف شو دوك العرس اللي خارجين من السماء في فوق، راح نقول في السماء هكذا، بسك ما تقدرش. 11 عندك خطرها برك، يطلع يطلع هكذاك، اقعدي فوق الشوك بوز. كيف راح تطلع هاي؟ هكذا كنت راح منا. ما تقدرش تموت، حبس صاي صاي، ما كنتش على بالي يا صاحبي، حتى كنت تخبط تروح من ثم تموت. صاي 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 صاي، هاي ربحت، صاي مربوحة هذه. ها شوف ربوحة، هاي ربوحة ربوحة. شتي قدي بسنك عرف شبيه بلسن. ايه شارجي لي الداش. صاي صاي مربوحة، صاي صاي صاي. شوفها اصغر صاي، عندك اجازة. صاي ها صاي صاي، قلت لك ايزي، ها ايزي صح. هذيك ضربت معاها نص ساعة. ايزي ها ايزي ها ايزي ها ايزي ها. انا ما حكمتش علاه، علاه ما حكمتش، راح عندها بعد عقلك. اصبر اطلع، روح، هاي جات هي، خلي تجي، اطلع تامن، روح حكمت الثم علاه، علاش حكمت بالذمه حطوها ما الثم هذيك باش تحكمت بها باينة. اطلع هنا، خليها تجي تشوف دقيقة منا، روحي العب بعقلك، ها relax relax relax. وش بيك اصاحبي؟ شبيك يا صاحبي؟ عيش نديرها. اطلق يا صاحبي، مش هذيك. راح easy، روح easy، ها easy easy. كيفاش زيد تشعلها؟ روح روح، اصبر، دهدهت برك، ما عرفتش، ما فهمتش مع الاول، ما فهمتش مع الاول كيف راح ندير. عندك اجازه. يصوتي يصوتي يعرف صوتي يكسر البرا. تشوف صحيت، حكمتني في السماء. بوز ساعة ضربني الهبال انا هكذا، والله ما باليش صرا لي. عندك اوكي، دوك تجيبها ما يخشي على بالي دوك انا باينة. نزهق على بالك، نعيط نعيط عيطه قد تسخط، ما ديرهاش، تعيطه فوزنا خلاص، خليه ويجي ويخش يعرش. فوزنا بعقلك، ازرب اجازه. استناها اي دير كيفك. شتي كي تعنقش شعرها جات، كي تعنقش هي روح انت حبس، روح برك روح، وهذيك روح كلها هكذا برك، ها هكذا برك، ها خليها تجي صحيت، ها باقلك برك، ها روح الاخرى الاخرى، روح خليها تطلع في السماية، روح هكا، روح هكذا، روح إلا انت في الدار. كلشي ندير. ما فهمتش شغل دهدات، خلعتني ودهدات، ما فهمتش. حبس جوف، حبس جوف، خليها تعنقش صحيت، ها هكذا برك، easy easy. وش بيا؟ وش بيك؟ راح راح خليها تعنقش، لا تستناش بزاف، ها روح عاود. شوية ذا صاحبي دبدبتها، لا كيتصور في الليل يقبل لك الغلبة هي. خليها صحيت هكذا، روح لها مني، ما كلها تريسكي، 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 ما كلها تريسكي. وش بيا صاحبي؟ يعيش نفوتها. وش بيا صاحبي؟ وش بيا عيش نفوتها؟ من الصباح وانا نموت. روح، الموسيقى تأثر عليا انا، الموسيقى هذه على بالك؟ شو رجليا من تحت بعدين يشطحوا، رجليا هكا، رجلي من تحت. نتوما ما تبقاوش تشوفوها بصح رجليا من تحت، هما يشطحوا وحدهم. إيه شعرها؟ اهرب اهرب بالسيف. إيه مسخروا بيا درك. مسخ ثلاثة ورا بعضاهم تمسخر بيا. ايوا صاحبي حبس شوف، حبس شوف، صحيت. وكنا من الفرازة هذيك اصاحبي، ما عنديش وقت باش ناكلها، ازربها. skills زربهم جاو. شوف روح لهم هنا، يزب ليه ليه. شوفها كليتها كليتها ما دامت. شوفها احكم حيت، زرب زرب زرب، اطلع هنا، عملي روح بيت، روح انت لهنا، حيت روح جمنيه بعقلك بعقلك، حيت. اش كدير؟ اش كدير؟ زرب هذاك يطيح، حيت احكم روح. شتها زربيه كي روح، واش كدير؟ شتها ديما مرأوف، واش بيك صاحبي؟ حرقت هكذا، مت متش. قلت نزيدو هذوك لباك، روح روح ربحنا بالك مازال. احكم انا بينا فخا، مش فخا، روح روح. voilà خرجنا كيما قلنا قبيل. الموسيقى راح تروح، راح ولا مازالو يجيو؟ ام راح oui. Breathe breathe، اشرب شوي ماء، اشرب. سيف اصاحبي، الموسيقى بدات تروح، غير تجي موسيقى وحده مليحه. اسس راح راح اسس. اش كندير انا؟ اش كندير برك؟ كاع يفهمني اش كندير. حاب نشوف منو اش كاين بالعربيه. العربيه ماشي بالانجليزيه. شتا لقينا حبه فراوله بركه، معليش ناكل عليها. واش كاين؟ الساعه 10 صافي، هاي روح. parce que الموسيقى راح تجي عبالي فوق تخبطنا بوحده موسيقى بغله. سكوت سكوت اش what شو هي تليفون؟ روح هز اصاحبي، راه تمشي وحدها، انا مش كنديرها. we go يا قد عندنا هنا ريكورديو. مازال الحال مازال. الو hello yes what مادلي what's good boy boyfriend بالك. Are you calling from payphone? Yes. Yes, no, wait. You called me. What are you talking about? You still عيطت لي صاحبي. What? It doesn't matter. I'm in trouble. I'm being chased by someone. I don't really understand what's going on, but I know I'm in danger. I can feel it. Boss. Madeline, you only call me when you are panicking in the middle of the night. You don't. يقتل عيط لي صاحبي شلي. You don't have something line. روح شوف. راح نسكيبيها بركة. I'm not making it up. روح. You always do this. Shh. It's alright. Calm down. Bitch, don't call me to calm down, yeah. I'm sorry, sweetheart. Boyfriend قلت لك. Talk to me. يبقى يهضر عن بكي. Boyfriend, girlfriend كيبقى يهضروا. قلقني. زجر. I'm wondering the same thing. يفوتوا الناس صاحبي نبقاو نقرا انا برك. يشوشو. كلاني. What? مفهمتش. عاوز من الاول. مش من الاول، تبدلت البلاصه. ريح برك قتلها. تبدلت زغل واش كاين فوق زغل. موسيقى بصح calme خلاص، بيانو خفيف ظريف. Let's go. What? بيو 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 بيو. قلت لك مريض طفل. واش غلط تبدل كلش من قبيل. كي جات هذيك بالعكي بلحها ال ghost هذاك. حبس بالك بلي هذو شغل ضربني هكا ماسك في دماغي. شغل شي هضرت مع boyfriend تاعها قبيل قال لها are you dreaming. بعد شغل ناضت هي من الاخر بالك كانت تحلم من قبيل، هي كانت تحلم بس وقرا. دوكا هي اللي عيطت له قبيل، هو اللي عيط لها. بس الضوء what كزت عليها. شكون هذيك؟ Hello hello mom come ها what Madeline, what's nice surprise. Oh, how was your trip? It's okay, I'm just kind of overwhelmed. Yes, أنا فيني overwhelmed. فهمت والو راسي panic. هاي panic. Oh no, are you having another panic attack? No. Focus on your breathing, honey. What's that? كانت تحلم. شو اللي كتخرج enable to save هذه؟ ما فهمتش. شو قدام مثل خطره 108. عطاونا B side، هذا ما باليش وين هو ال B side. هي اسمع كل مرة تفتح حاجة جديدة. هي bon كيما مالفين نخشو ال shops هذه نضربو طلة خفيفة باك خفيفة ظريفة باش لا طولنا و لا جات صحيحة شي نخليوها ال episode الجاية وخلاص. كيما مالفين let's go hotel. دوكا لحقنا l'hôtel هذا. هاي let's go. احنا في l'hôtel. Be proud of your death count. The more you die, the more you die, the more you're learning. Keep going. انه مصح هو هذا برك. روح كمل. اصبر ساعة قبل ما نبداو، شرب شوية ماء. موسيقى جديدة الفراخ من هي. What's good. روح منا لا منا. روح منا. What? I'm assuming that هذيك الحمارة تقتلك normalement. هبس هذيك وحشة صاحبي. لا احكم اصاحبي احكم. برك العياط. حبس ما ستريسي والو. حبس. فكنا من الفراولة هذيك. شو اللي ياكل الفراولة؟ ينفتح من فوق. راه تدي ايوا الباب. ساهل اصاحبي. What? مشتهاش لاباك عباك حتى صوتي طقشتها باش شتها. حبس. Let's go. كيف راه تفوتها سبحان الله. حبس يطلع سيدي. قلنا اف يقول لك اف اسمع اف. حبس شوف. بايك تقدر تحكي من فوق هنا. No. ديك راس روح من هي صاحبي، سبحان الله. كيف راس فوت هذه صاحبي؟ حبس تشوف وحداك وحداك، كيف راح تفوت هذه؟ خمم تشوف، خمم تشوف، روح brain needs، روح هاي راسك يخمم، روح خي تلعب ماريو صاحبي وعلى بالك normal. OK حبس تشوف العقل سني بالك. دير هكذا نعرف نجربو طرا. انا عاد الحمد لله يرحمك الله يديك الصحة ديالك صحيت، اللي قال يرحم يديك الصحة ديالك صحيت. thank you. حبس ما تقدرش، كيف راح نفوت هذيك برك انا؟ حبس ما ديرش ال dash، حبس شوف ما ديرش ال dash، درت ال dash. حبس شوف شوف اي هكذا راهي كيف حكمتو بالسيف باكم احكميها سيدي. معايا شغل كيما تاع ماريو. روح روح باكم حكمتكم راح نكسر الواحد. روح hello please ring the service. اصبر مازال تين تين يحكي عنه في اوتيل. شو خلعني هذاك؟ اي عندك نزيد لها الدراما صايب، بس عندك نزيد لها انا. اسمع بن عمي يدي ماك تعمرت بالبزاق. Welcome, may I help you? Yes, you can. May I help you? Are you a ghost? No. Yes, actually ديرك. Don't be silly. فوزنا من القراية، فوزنا من القراية، فوزنا من القراية صاحبي. اللي قرا بكري. يسمع موسيقى، سمعها تاع هرتها، ما هرتها ما والو، روح هرتها صحيح. حبس بعقلك برك، واش قلت؟ بعقلك برك، طاحت direct بعقلك صحيت. وين نروح درك انا؟ ليه صحيت. شعرف قاسني هذاك من الفوق. والله تسعلوت فوزنا. Let's go. Concentrate بعقلك ها. Let's go. 1 and 2 and 3 and 4 3. مزيان قطعتها على بالك، تنقطعها من تموت من ابي هذاك بعدا تخرج غير شويه. دابا يقول لك باك العياط والناس راقده والدنيا. جات كاين 10 هكذا الساعه 10:30. حب كرك علاش تبقى تحرك، علاش تبقى تحرك فيه هذاك، علاش تبقى تحرك فيه؟ اركح اركح اركح. صحيت عندك اللي من تحت هذاك هو ما يبانش من تحت. عبا كاع نشوف معاه هشام نسيت الاخر. بعقلك اسلم تحسهم من الفوق مع بعضهم ومساكونيزين مع بعضهم. And go. هي شعر على بالك. بس وات راتش هذا تاع خلاص هكذا شتا وات راكي مفتاح فوق لا مش تا اصبر شوف شغل هكذا لازم ال شغل ال هكذا باش تطلع لفوق. راه برك العياط اصاحبي هما كيجيو يعرشوا من هذاك شتا طلع طلع ها مفتاح ولهيه كي تروح لا تروح من هيه وتجي عندك هذاك اللي كيسنا من ثم ازرب صحيت حشرني نغدرو ونفوت بلا ما يفيق ساعة فشافني شوف كان غدروا غدرني زغلا. اي دهدات لازم دهداش لنا خلاص. شتا هرتها شحال ما هرتهاش، نقول لك هرتها كي درت ال dash، ساعة ما درتش ال dash. اصغر دوكا كيف هادي. شتا بصح بصح let's go. I'm playing Celeste, this hotel kinda creepy, I'm not scary, look I see what I see worms going out from the wood, trying to touch some shh, demonetize, shh, demonetize, what, demonetize. مريض normal قتلوك اصبرت شوف شوف وينو. يخرجوا ما تطولش، حبس حبس. شافها نسيت، حبس حبس. شافها موسيقى تقطر غادي مليحة، هذيك راه تفوتها هكذا. لا طحت علاه، انا مزروب اصاحبي، لا تزرب. باقلك برك ها صاحبي، باقلك ها ها. بصح جبتها بصح ميس قوي، pro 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 طفل طفل professional game player، professional game player، professional. كيما قبيل هاي، كيما قبيل هاي، بعقلك بعقلك، خليها تهبط خليها تهبط بعقلك، ها بعقلك بعقلك. اصبر شو مني باقي عس شو مني كيف راح ديرها. صحيت صحيت صحيت. حبيبنا هذاك هنا. Please follow me closely, Mr. Madeleine. Mrs. Madeleine. The elevator or la the hotel is pretty full now. ما شتيش نهضر انا. Follow me. وين راح؟ راح هكا. راح فوتنا منه، راح راح. راح نشوف فوت فوق وساعة ما قدرتش. عندك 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 شدني درت ال dash، بصح كاينه هذه منا. اي والله ما شفت هذيك، حتى نحكي لكم في الاخر. في الزجاجة ساعة انا هندي ما خصنيش نحكم الزجاجة. عندك شوف. عندك عندك صحيت بعقلك بعقلك صحيت صحيت. بس شوف باش نروح هكا راح لتحت خلاص. صحيت حقا ما درتش ال dash بالك. حبس رجلي سابقي. حبس حبس شوف اصبر لقيتها اصبر. ما ترجعش تلعب السوق صاي. هات بس شوف هذيك راس فوتها ايش بين رجليا ياكلو pause. حبس شوف حبس شوف. يهبط لتحت يهبط لتحت. شافها هكذا هكذا كاع هبط لتحت. اش بيك ديما ننسى عباك. عندك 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 لازم ما ديرش ال dash عباك. شوفها هكذا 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 شوف هكذا هكذا. شوف علاه حكمتي فوق، علاه علاه تحكمي في جداد فوق، هاي علاه تحكمي فيها. حكم تشوف رحنا تشوف رحنا تشوف رحنا تشوف روح تشوف روح تشوف روح تشوف روح تشوف. غتحبس ال gameplay دابا. روح تشوف روح تشوف زرب زرب روح تشوف. قريبتها وبدا حبس. روح تشوف روح تشوف المرة الأخرى كون ما فوتهاش صاي فتناها ونحبسوها هنا بعد. Hi my boys، لحقنا la fin تاع الفيديو، نتمنى تكون عجبتكم. Thumbs up if you enjoyed, subscribe, bring your friend to the party. بارطاجي مع صاحبك، ربي يسهل. المفيد ديروا عليه ليكم وديروا عليه عليا. سلاس كانت معكم سلاس la série Merge Monday Random Games. نعاودوا ال épisode الجاية بربي ان شاء الله. الفيديو الجاي راح يكون بالاربعاء، الاربعاء هي ما على باليش راح نلعب ما عرف. Stay tuned and as always stay awesome. Yeah.